بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. انا ام اسلام معاكم، مطبخ سمسم، قناة مطبخ سمسم. اهلا بيكم. بصوا النهارده هنقدم ايه؟ شايفين الكفتة الجميلة دي؟ كرات الكفتة بالبطاطس، طبعا اكلة تحفة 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 وسهلة جدا، في 10 دقايق تقدري تعمليها. معانا بطاطس شرايح زي ما انت شايفة كده رقيقة، وبصل برضو زي ما انت شايفة مقطعة برضو رقيق. ومعانا يعني قولي كوبايتين طماطم او كوباية ونص حسب يعني الكمية اللي انت هتعمليها. معانا حتة كفتة اهي، يعني تيجي ربع كيلو كده، انا مظبطاها ومتبلاها وحاطه بصل وتوم وكل حاجه فيها. ومعانا قرنين فلفل حامي وفصين توم. معانا هنا بابريكا وملح وفلفل وبهارات وكمون، فلفل اسود طبعا. يلا بقى على البتوع نشوف بقى، نجيب صينيتنا. اسفه يا جماعه، الفلاش كان مطفي في الحته دي وانا ما كنتش واخده بالي خالص، ما خدتش بالي الا ايه بقى بعد ما خلص بقى فيديو يمكن عدى نص. معلش بقى، اسفه، انا عشان جديده في اليوتيوب فمعلش بقى. دلوقتي انا حطيت البهارات والكمون وكل الحاجات دي على الطماطم وقلبتها على عصير الطماطم وقلبتها كويس كده. دلوقتي انا هجيب الصينيه اللي هنعمل فيها. اسفه بقى على المنظر، معلش بقى اعذروني، ما خدتش بالي ان الفلاش مقفول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. طبعا كرات اللحمه بالبطاطس دي اكله تحفه تحفه، مش محتاجه تعملي اكتر من حبه مكرونه جنبها. كده تمام. احنا حطينا نزلنا بحبه من الطماطم وحبه زيت في الصينيه من تحت. وبعدين هنزل بايه؟ بجوليان شويه بصل. يلا لو وصلتي لحد هنا ما تنسانيش في اللايك، ولو ما اشتركتيش في القناه اشتركي شجعيني عشان نكبر مع بعض بيتي الصغير. حطينا حبه توم وفلفل من الحراق ده، وبعدين نزلنا بقى بالبطاطس، كل كميه البطاطس مره واحده. هم حوالي 5 حبات بطاطس، مش كبار قوي يعني. واللحمه يعني قولي ربع كيلو او يمكن يقل عن ربع كمان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نزلنا بكميه البطاطس كلها. كده تمام، كده تمام. بعدين هنزل بايه بقى؟ دلوقتي هنزل بالبصل والفلفل الحامي مع الثوم. نزلت بالبصل والفلفل الحامي مع الثوم. لو مش حابه الفلفل الحامي حطي فلفل بارد، مايش مشكله، بس هي بصراحه لما بتبقى سبايسي بتبقى رهيبه. تمام كده تمام. دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ دلوقتي هنمسك اللحمه اللي هي الكفته اللي احنا فرميلها دي، اللحمه المفرومه، وهنعملها كرات صغيره ونرصها على وش البطاطس زي ما انت شايفه بالحجم ده. انا لحد كده كنت لسه معرفتش ان الفلاش مقفول معلش بقى، انا اسفه. عفوا. انا بكورها كور صغيره كده. دلوقتي انا خدت بالي ان الفلاش مقفول، هروح افتحه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. دلوقتي انا بدات ارجع للكور تاني. تمام كده. اهو. يلا دلوقتي بقى انا همشي معاكم وهرجع عشان ما اطولش عليكم الفيديو. هكمل كل الكميه ونرجع مع بعض. ما تنسانيش في لايك وشجعيني، ولو ما اشتركتيش انزلي اشتركي. دلوقتي انا خلصت كل الكميه اهي، بصوا. رصيها بقى زي ما انت عايزاها كده. انت هتنزلي بقى بعصير الطماطم كله كده، وحاولي توزعي على الوش كله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اكله رهيبه ومش هتاخد منك اكتر من يمكن 10 دقايق، وكمان 10 دقايق على النار. ويا دوب هتحمري جنبها حبه مكرونه وخلاص، حتى بميه لو ما عندك الشوربه يعني مش هتفرق. بصوا بقى شكلها، مش قادره اقول لك بقى على ريحتها وهي لسه ما اتحطتش على النار كمان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يلا بقى دلوقتي احنا نروح نحطها على البوتاجاز. اسفه، حطيت حبه زيت، كنت ناسيه. اكله تحفه تحفه تحفه، مش قادره اقول لك على ريحتها وانا لسه ما حطيتهاش على النار. يلا بقى على البوتاجاز الجميل بتاعي، البوتاجاز الاصيل. اهو انا دلوقتي حطيتها على البوتاجاز، او هسيبها بقى بالظبط على البوتاجاز بالظبط 10 دقايق، اما اتاكد انها البطاطس استوت. كنت سكينه كده ولا حاجه في البطاطس اتاكدي انها استوت. كنت بحط الغطا لقيته صغير، رحت جبت واحد تاني كبير. اسفه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. من دلوقتي بجيب غطا عشان اغطيها. ايوه كده. يلا لايك اللايك اللايك عمل عيد وابرش اهو فيه. دلوقتي احنا رجعنا بعد ايه 10 دقايق بالظبط. شفتوا بقى هي كده، انا شفت البطاطس لقيتها استوت. هي كده تمام. انت بس المهم ان انت وطي عليها النار، هدي النار عليها عشان تاخدي نتيجه جميله. هدي النار عشان ما تتلسعش منك. لو حابه تدخليها الفرن دخليها، ماشي. ما تنسانيش بقى في لايك
ويلا بقى واشتراك من عندك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.